سلام خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم اخبار المشاهير. الا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه فما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش تبقاو ديما توصلوا بجديد القناه. لايك للفيديو فضلا وليس امرا، وكذلك تعاليقكم بخصوص الموضوع. دنيا باطمة تنفجر في وجه اصحاب المصلحه، ود الحرام كيبقى ود الحرام. فخليكم معايا باش تعرفوا التفاصيل. انتفضت الفنانة المغربية دنيا باطمة في وجه أصحاب المصالح والصداقة المزيفة الذين يستغلون العلاقة لصالحهم، مشيرة إلى أنها من الآن فصاعدا ستضع حدود مع كل شخص ستتعامل معه مستقبلا. وعلاقة بالموضوع، وجهت باطمة لمتابعيها عبر مواقع التواصل الاجتماعي انستغرام سؤالا لمساعدتها في الحكم على هكذا نوعية من الأشخاص، قائلة: شي واحد كدير فيه الخير واخا انت عارفو أكبر حقير عنده تاريخ، كتقول ممكن يولي بني آدم مرة جوج وثلاثة، مهما كدير كيبقى ولد الحرام في الأخير. واش الغلط كيكون منك ولا كيكون منه؟ وأضافت باطمة عبر خاصية القصص القصيرة على إنستغرام: كنسطر على ولد الحرام معزز عليه الفتنة، هذه كارثة والفتنة أشد من القتل. بالحق اللي ما حنش فراسو كيفاش غيحنوا فيه الناس. وبعد دقائق قليلة توصلت باطمة بعدد كبير من الرسائل من طرف جمهورها حول الموضوع. حسب قولها: كاين اللي قال الغلط منه كيكون مريض نفسيا وعنده عقدة في حياته كيصحاب، خاص الناس يديروا فيه الخير بالزز، وفي هاد الزمان ما تيقش في حوايجك. وكاين اللي قال الغلط كيكون منا حنا اللي كنضصروا بنادم اللي ما خصوش الظرافه نهائيا. وامتنعت الفنانه عن ذكر اسم الشخص، لكن نبهت الى انها ستقوم بنشر الاسم والنسب اي شخص حاول اللعب معها في المره المقبله. المهم كنت بغيت نسول المتابعين وناخذ رايهم في الموضوع، وسطوريات تخص شخص كان ديما لاصق فيا من اجل المصلحه، ومن الان ما بقى حد غادي نفتح معاه باب الاخوه والصحبه. وختمت دنيا باطمة: مرة أخرى نسمع اسمي كيدور عند القريب أو البعيد، غادي نتقاسم مع الرأي العام الاسم كامل والموضوع ونشهروك حتى انت بحال خوتك المراد. قال لك: من الخطأ يتعلم الإنسان. والسلام عليكم. هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم على المشاهدة، إلى اللقاء مع فيديو قادم إن شاء الله.